عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ اليوم جبتكم عند واحد الغزالة عجبوني جلالبها، كدير شي حاجة متقونه ديال الفريع. الاسم ديالها مريم، عندها المحل ديالها في ولاد مطاع، ياك؟ في ولاد مطاع في تماره في كيش الودايه. اجيو عندها، ها هي، ياك؟ سلام البنات، كيدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى كلشي يكون بخير. عرفتي واحد المراة طيبة طيبة بزاف بزاف بزاف، وعندها حويجات في المستوى في الحقيقه، وداك الشيء متقون. انا براسي خديت من عندها واحد جليلبه عجباتني. انتم شوفوا معايا البنات les modèles اللي عندها كي دايرين، ياك باليد هادو؟ لا، هاد الماكينة ولكن فين؟ ها انتم البنات بالماكينه، ها انتم نقرب ولكن لكم. فين؟ شوفوا بالسقلي في الصفر. شوفوا. فين؟ ها انتم. ما فين؟ وتا لا بغاو الناس يجيبوا الثوب تخيطيه ليهم. نخيطو. شوفوا البنات هذه كي دايرة، شحال غزاله في الزيتي. نوريكم موديل شوفوا. جديد عاد جبت. عندها حويجات فنين فنين. ها انتم شوف، اوه هذه البنات بالثليجه. ثليجة. شوفوا. مزيان. شوفوا البنات نقرب لكم، شوفوا ها انتم القب ديالو كي داير مبطن بالثليجه، وشوفوا الكميمات حتى هما. هادو اللي كيتطواو كيجيو بالثليجه، كيجيو classe في الحقيقه. ها انتم شوفوا هذه كي دايرة، خياطة زوينة في الحقيقه. خياطة البنات ماشي من دوك اللي كيبقاو مكمشين وهذا، كتبقى مسرحه. ها انتم شوفوا هذه كي دايرة عاوتاني، ما شاء الله. هذا الكريب بزواق المعلمة البنات. شوفوا دايرة اثمنه مناسبة بزاف، والله القسم كنتمناكم تجيو لعندها باش تشوفوا هذا الشيء ديالها كي داير. ها انتم شوفوا هذه بالراندا، او هذه واعرة واعرة بزاف. راندا. عندك les couleurs في هذه؟ هادي بقى ليا ال bleu، بقات لي هادي في الراندا. وبالنسبة اللي بغاك تخيطي له شي حاجة يجي عندك المحل تخيطي له. شوفوا البنات عاوتاني هذا القميص هذا كي داير، شو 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 شحال غزاله. هذه جوهره. شتا لتحت طويل ومدوبل، الحزام ديالو مدوبل. شوفوا البنات شو كي داير، غزال كيحمق هذا بزاف، انا عجبني. شوفوا كي داير، ها انتوما شوفوا هاد الجليبه راه عندها les couleurs ديالها، شفتوا؟ شوفوا les couleurs ديالها كي دايرين، وشوف كي جات البنات، شو شو بالطرز الرباطي هذا، ياك؟ ها انتم نقرب لكم، عندها حاجة زوينة في الحقيقة متقونه بزاف. الله يبارك فيك، لا يخطيك، بارك الله فيك. ها انتم سمعوا، اللي غادي يجي يقول لهم طرف فاتي شانيل غدير لكم bon prix. ها انتم، لا يخطيك حبيبه، بارك الله فيك، الله يكبر بك. انتم عندها les kimonos، شوفوا هاد الجليبه بعدا هذه كي دايرة. عندها كاين البنات le choix. واجيو اليوم راه الاخر عندنا في المعرض، اجيو مرحبا بكم، اللي بغى يجي مرحبا به، راه كاين ما يدار ودايره promotion هنايا في المعرض. اجيو مرحبا بكم. ها انتم شوفوا قفيطنات كي دايرين عاوتاني، خدمة متقونه بزاف. ها انتم شوفوا شو هاد ال vert royal كي داير، شو كي داير بالحزام ديالهم. شوفوا البنات بالحزام ديالهم، شفتوا كي كيجيو فنين فنين. ها انتم و les kimonos ما بقاوش. شوفوا البنات، واللي بغى الكيمونو ولا بغى شي حاجة راه تخيطها لكم. نصوبها له. هانتوما شو كي داير، شو كيجي من هنايا بالسقلي، شفتوا؟ هانتوما عندها حاجة زوينة، كنتمنىكم البنات. ياك سمعتوا قالت لكم اللي كتلبس large. يلا البنات اللي كتقولوا لي بغيتوا les kimonos داكشي، انا راه ما بقاوش عندي. اجيو لعند مريم راه عندها حويجات فنين. ها انتم شوفوا معايا، شوفوا هذه فنه فنه، هذا اللون اللي كنحماق عليه انا. شفتوا البنات؟ ها انتم شوفوا الخدمة كيف دايرة، كيف متقونه. انتم ما تحلفوا عليها، ما تقولوش بالماكينه، تقولوا باليد. شو كاين. المهم ها انتم انا وريتكم هذا الشيء. اجيو شرفونا عند هاد السيدة هادي، راه غزاله الله يعمرها دار، وكتعامل وكدير اثمنه مناسبة. راه كاين الغالي كاين الرخيص، اللي بغيتو اجيو مرحبا بكم البنات. ها انتم شوفوا عاوتاني هادي الراندا. راه غنحط لكم ال numéro ديالها في صندوق الوصف، اللي بغى شي حاجة يتواصل معاها. كديري la livraison؟ لا؟ اي ندير la livraison. راه كدير la livraison البنات، اجيو لعندها. يلا الله يعاونكم، بسلامه عليكم والله يسخر لك حبيبه. الله يحفظك. البنات ال numéro التليفون ديالها اللي باغي يتواصل معاها مرحبا بكم البنات، راه غدير لكم ثمن زوين. ها انتم شفتوا راه قريبه، كاينه غير فولاد مطاع. ها هي ال carte visite ديالها، نقرب لكم شوفوا. وعلى الانستغرام اللي بغى يدخل الانستغرام، واللي بغى البنات يدخل الانستغرام ديالها، ها هو الانستغرام ديالها، راه كتحط فيه des modèles زوينين كيكونوا. مرحبا بكم البنات. شوفوا معايا عند من جيت عند واحد السيدة كدير الشيلان واعرين. ها انتم شوفوا، ها هي، ها انتم شوفوا معايا، شوفوا ها هي l'adresse ديالها والانستغرام ديالها بالنسبة اللي بغى يتواصل معاها، والتليفون البنات. عندها حويجات واعرين، ها انتم غادي تشوفوا معايا الشيلان ديالها كيفاش دايرين، فنين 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 عندها الشيلان. جيو تشوفوا وغادي تشوفوا ثمن مناسب دايرة هاد السيدة هادي، الله يعمر ليها الدار. هادي الوحيدة عندنا هنايا اللي مرخصة القضية في الحقيقة. ها انتم شوفوا دايرة مسكينه ثمن مناسب وعندها حويجات معقولين في المستوى صراحة الله. ها انتم شوفوا البنات، شوفوا les couleurs، شوفوا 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 كي دايرين les couleurs اللي عندها. ها انتم. كاين البنات le choix. هاد العيد هذا فرحوا الوالدين ديالكم وخذوا لهم شي شال ولا شي حاجة بالنسبة مع الجليبه، وهذا داك الشيء غادي يجي هو هذاك. ياكي. يلا البنات نخليكم ومرحبا بكم عندها، وراه ما بقى لنا والو، راه اليوم الاخر ان شاء الله. ها انتم، ها هي، ها انتم، وها هو البنات عاوتاني الانستغرام ديالها والواتساب ديالها اللي بغى يتواصل معاها، و l'adresse ديالها كاينه في حي المسيره 1، المسيره 1 تماره. ها انتم، ها هو، اجيو البنات عندها، مرحبا بكم. واللي جا من طرف فاتي شانيل غديري له ثمن مناسب، ياك؟ صافي، قولها من طرف فاتي شانيل غدير لكم ثمن مناسب ديالي. يلا البنات، بسلامه عليكم.